يا اخوان، جاء الوقت اللي نبصر فيه طريق الهداية، طريق الإيمان، طريق الخير. كلنا يا اخوان ويا اخوات مقتنعين بأن سعادتنا مع رب العالمين، بأن ديننا هو عزنا، بأن إيماننا هو سبب سعادتنا. لذلك يا أحبتي هذا الهدف من مثل هذه اللقاءات، أن نقوي بعضنا. أنا أقول يا إخواني آن الأوان أن نقول: يا شاكيا هم الحياة وضيقها، أبشر فربك قد أبان المنهجا. يا شاكيا هم الحياة وضيقها، أبشر فربك قد أبان المنهجا. من يتقي الرحمن جل جلاله، يجعل له من كل ضيق مخرجا، يجعل له من كل ضيق مخرجا. يا اخواني بلال بن رباح رضي الله عنه وارضاه، بلال بن رباح يا اخوان ما عنده شيء من الدنيا، ما عنده شيء من متاع الدنيا، بل كان رضي الله عنه وارضاه عبد حبشي مملوك لا يملك حتى نفسه التي بين جنبيه. أسلم وآمن وأصبح مع محمد صلى الله عليه وسلم يسمع القرآن، فعلم كفار قريش بإسلامه، فقالوا: ما بقي إلا هذا العبد الحبشي يسفه آلهتنا ويترك ديننا. فبدأوا جردوه من ملابسه وسحبوه في رمضاء وحرارة مكة في عز الظهيرة، ووضعوا الصخر على صدره وبدأوا يجلدونه ويضربونه ويقولون له: أترجع عن دينك؟ وهو يقول لهم: أحد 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 أحد، أي لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وهم يزدادون عذاب ويزدادون ضر وجلد، حتى اعتقه أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. فسأله الصحابة: يا بلال، كنت تجلد وتضرب وأنت لا تزيد على أن تقول أحد أحد، كيف صبرت؟ كيف ثبت؟ فقال لهم: لقد مزجت حلاوة الإيمان بمرارة العذاب، فطغت حلاوة الإيمان على مرارة العذاب، فكنت لا أشعر بشيء. والله الذي لا إله إلا هو، إحنا محتاجين نذوق هذه الحلاوة اللي ذاقها بلال. ليه الآن كثير من شبابنا راكب أحسن سيارة ولبسوا ماركات وسفريات وحفلات وشهوات، وفي النهاية يقول لك زهقان طفشان. ليه الآن انتشر في أوساط شبابنا وبناتنا كل يوم والثاني نسمع في وسائل الإعلام شاب انتحر، فتاة حاولت الانتحار. سؤال: هل ينقصهم شيء من شهوات الدنيا؟ والله ما ينقصهم شيء من شهوات الدنيا. إيش ينقصهم؟ ينقصهم اتصال برب الأرض والسماء.